لسنا معاوي لهد ولسنا أدوات للرد، نحن أصحاب قضية نعانق بها سقف السماء، نصافح بها المجد ونعاهد بحروفها عيون الشهداء. نحن من حين فرضت عليهم الحرب كنا لها أرضا قاسية لا تلي. عندما تولد الحياة من المدفع تتراقص الحياة أمنا على حواجزهم، يغدو مدفعهم سنبلة قمح، قبلة على جبين طفل، هم ببساطة بجعة تدفع عن بحيرات البجع اضطراب الماء من الحجارة، هم حصان السوريين الرابح، عنفوان من الانتماء، كلمة في بطن كتاب، تجليات الطمأنينة. لم يمتهنوا الموتى كما المحتلين امتهنوه، ولم يعشقوا سفك الدم كما أولئك عشقوه. دروس عميقة من فهم الحرب لم تعيها البشرية بعد. عندما تولد الحياة من مدفعهم يغدو زيهم العسكري لجام فرس، وزي عريس تزهو له الحياة، وانضباطية عسكرية تعكس الأمان وتوحي لنا أن حوران مستقرة. مهما جسد المضللون غير ذلك، عندما يعتمر أحدهم البندقية يغدو تخطيطهم العسكري ناطقا بألف لغة، وينتفي عن رصاصهم صفة الرصاصة البكماء، يتكلمون بما تنتظره الأرض وبما يتطلع إليه السوريين وبما تحتاجه آنية المرحلة وبما تحتاجه مفردات الاكتفاء. عندما تشتعل زنودهم حمما على من اعتدى تغدو العسكرة للعسكر، ويبقى الوطن في حجرة الأنبياء، ويغفو فوق وسادته سيل من الأبرياء. هم هناك قبلة يناصرهم الجميع، حبا انتماء تمتد طرقاتهم أمامهم كثعبان يتأرجح فوق درب شائك. يبقى مصيرنا بين يديهم، شبابا عافوا الخوف وامتهنوا جولات المهالك. عندما يتقنون لغة الحرب يكون في بلدي رجال، يعرفون متى ينسجون الفاتحة وشاحا فوق قبر الشهيد. ما زلنا ندعم خيار الزنبق بلي ذراع البندقية، ويعرفون جيدا متى يطلقون حمائم السلام عندما رصاصهم يريد.